سيب اللي في ايدك واسمعني. من النهاردة قدامنا بالظبط 90 يوما على بداية المراجعات، وانا جاي النهاردة اعمل معاك خطة تلحق بيها نفسك. لو لسه مش مستعد ومش ناوي بجد انك تبدأ، خلاص اقفل الفيديو واسف اني ضيعت وقتك. اما لو مستعد وناوي فعلا انك تقف على رجلك من الاول، فاسمع الفيديو للاخر لانه معمول ليك. جاهز للريمونتادا؟ ولو اجابتك هي فانزل دلوقتي اعمل لايك واشتراك في القناة على السريع كده، وتعالى نبدأ الخطة بتاعتنا. اول حاجة كده عاوزك من النهاردة ما تضيعش فرصة قيام الليل، ده كنز ولازم تحافظ عليه علشان ربنا يكرمك. صلي النهاردة على قد ما تقدر، واقعد مع ربنا كده وقول له على كل اللي نفسك فيه. اطلب من ربنا ان السنة دي تكون اسعد سنة عليك، وانك تحقق حلمك فيها وتخلص وانت في الكلية اللي تتمناها. يعني من الاخر قول كل اللي في قلبك لربنا، واوعد ربنا انها تكون بداية جديدة. بس البداية دي لازم تشمل كام حاجة كده، واولهم انك تمسح كل التطبيقات اللي بتضيع وقتك عليها، سواء بقى فيسبوك وتيك توك وانستا واي مواقع تواصل انت بتضيع وقتك عليها. من غير الخطوة دي انت ولا هتتقدم ولا هتفرق حاجة عن اللي كنت بتعمله قبل كده. 3 شهور يعني معاك لحد نص شهر 4، وبعدها على طول بتبدأ في فترة المراجعة النهائية. في الفترة دي المفروض انك تكون مخلص المنهج كله، مذاكرة وحل، وواقف بس انك تراجع، وعلى قد درس او 2 بس كنت سايبهم ومش فاهمهم وهتبدأ تذاكرهم. حاسس اني عملتلك احباط وعاوز تقفل الفيديو صح؟ لا استنى، ما تستعجلش، هتفهم وجهة نظري قدام شوية. طب انا ما بدأتش اصلا لحد دلوقتي، هل انا كده خلاص راحت عليا ومش هلحق؟ الاجابة دي عندك انت مش عندي انا. يعني ايه؟ يعني لو عاوز تلحق هتلحق، اما لو مش ناوي فخلاص خليك زي ما انت على وضعك. يعني انت تقصد ان في وقت اذاكر من الاول والحق اخلص كل المنهج قبل المراجعة؟ ايوه في وقت، بس للي ناوي بجد، مش للي متردد وعمال يقول خلاص مفيش وقت. طيب ازاي؟ تعالى الأول نبدأ باللي مفتحش أي مادة لحد دلوقتي. لازم تعرف إن مفيش قدامك أي فرصة تانية، ولازم تذاكر ضعف اللي زمايلك بيذاكروه. وعلشان تلحق لازم تعمل لنفسك جدول مكثف وتلتزم بيه مهما حصل. الموضوع مش مستحيل ولا حتى صعب زي ما انت متخيل. انت لو ذاكرت كل يوم مادتين وخلصت فيهم درس واحد بس من كل مادة وفهمته كويس وحليت عليه، انت كده هتخلص الفصل الأول في كل المواد خلال أسبوعين تقريبا. ولو استمريت على ده هتلاقي نفسك لحقت زمايلك في شهرين بإذن الله. أما بالنسبة للناس اللي كانت الدنيا معاها تمام وبتذاكر من أول السنة، فدول ليهم خطة مختلفة شوية. يعني ما ينفعش إنك تبدأ مراجعة وتسيب الجديد، لأ انت كده بتضر نفسك. راجع القديم مع الجديد، وكده كده المدرسين بيعملوا أسبوع أو 2 أجازة على نهاية الترم، كده دول ابقى راجع فيهم براحتك. وهبقى أعمل فيديو مخصوص لأسبوع الإجازة ده وإنك إزاي تستغله صح. ما تنساش تشترك علشان تبقى تشوفه أول ما ينزل. يبقى الخلاصة، ما ينفعش انك تسيب الجديد بحجة انك بتراجع في القديم. ودول بقى شوية نصايح كده وانت بتذاكر خد بالك منهم، واظن كلكم عارفينهم، بس هنقولهم برضو على السريع كده من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. حاول تصحى بدري تصلي الفجر وتبدأ مذاكرتك لحد الساعة 10 كده. ال4 أو ال5 ساعات دول بمقدار يوم مذاكرة كامل، ولو زودت عليهم ركعتين قيام ليل قبل الفجر يبقى كده كسبت دنيا وآخرة. وانت بتذاكر شيل الموبايل من جنبك خالص، ولو بتذاكر على الموبايل في ابليكيشن بيعمل سكون للتطبيقات اللي بتحددها، نزله واعمل اي حاجة بتشتتك في الوضع ده. لو هتذاكر الصبح اول ما تصحى، ذاكر المواد اللي محتاجة حفظ زي الانجليزي. مخك اول ما تصحى بيكون في كامل تركيزه فهتحفظ بسهولة. وخلي المواد العلمية اللي محتاجة تفكير زي الفيزياء والمواد العلمية البليال. اشرب فنجان قهوة كده واقعد اعصر دماغك فيهم، والدنيا هتمشي معاك فل الفل. اوعى تستهتر بمادة وتقول سهلة. ذاكر المواد كلها، ومفيش مشكلة لما مادة تاخد أكتر من التانية، ده عادي حسب طبيعة استيعابك وحسب المادة نفسها. بس أهم حاجة ما تسيبش مادة خالص. اتعب دلوقتي علشان تفتكر المرحلة دي وتقول الحمد لله إني عملت اللي عليا، مش تفضل تقول يا ريتني. عارف إن الموضوع مش سهل بس مش مستحيل، وصدقني أنت قدها يا بطل.